عارفه ما سهلاش اخويا خالد، عارفه راه انا دزت منها، واخا دزت منها صغير. دابا انت راه هو الراجل، ما باش تعرف بغيتي ما بغيتيش تلقى راسك فيها. ما تبغيش كنهضر باش نخلعك، انا راه معاك وقت ما احتاجيتيني تلقاني. انت راك خويا والحاج خير وسابق، عندك تفهمني غلط. عظم الله الاجر ديالكم في الحاج الذهبي. شي واحد دابا خصو يمشي معايا للمقاطعه باش نكملوا الاجراءات ديال الدفن. احنا اللي غنمشيو معاك. مرحبا. من هنا تشوفنا شي واحد اللي يغسلو. ماشي مشكل، كلشي موجود. دراج قالت لك المحاميه؟ قالت لي ما عنديش باش نخاف، تلاقي غناخدو، خصني نصبر شوية. Elle est très compétente هذيك السيدة، معرفة قديمة وعارفه شنو كدير. ظريفة، كتشرح ليا كلشي مزيان. نضرب ماماك، قلتي لها هادشي؟ واش بغيتي تجبد عليا الصداع والمشاكل؟ انا ما كرهتش حتى مورا الجلسة عاد نقولها ليها. خلي كل حاجة كتجي وقتها حسن. ولينا بجوج، قلتي عليها ولا مازال؟ فاروق واش تسطيتي؟ ما تنساش انا مرا باقا مزوجه، ولا مشى حتى عرف شي واحد هادشي اللي بيناتنا انا اللي غنتسمى خايبة. المهم الا ما بقيتيش قادرة على la pression ديال الدار وبغيتي تبدلي الجو، اجي مرحبا بك، نعطيك ال double وجي الوقت اللي بغيتي. دار دارك عواطف. فاروق هادشي كيكون مورا الزواج ماشي قبل. c'est vrai اللي صبر شحال هادي يصبر على حتى تطلقي ودوز اشهر العدة ديالك، واللي بغى العسل صبر القريص نحل. تليفون. الو ماما. اذا كما كتشوف هنا السي نبيل، on a rajouté des options في le menu. Ça veut dire que اي restaurant جديد ممكن يدخلوا عنده les utilisateurs ويختاروا des options في المنيو ديالو، moins de charcuterie، moins de je sais pas quoi. مزيان تبارك الله عليكم. كيف ما شفتوا الدراري كثرت علينا الخدمة هاد الايامات، ما كرهتش نزيدو شي دراري وحدين اخرين يخدموا معنا، ومن غدا ناجي. مرحبا مرحبا. صافي avec grand plaisir. اسمعوا بيا. oui الزين ديالي ça va؟ نبيل بابا. مالك صفاء؟ بابا الله يرحمه. الله اكبر، الله يرحمه يا ربي. بركة في راسك صفاء، الله يرحمه. فقت هاد الصباح دخلت عنده البيت ولقيته ما كيتحركش. صفاء انا معاك صفاء. طرت بيا الدنيا نبيل، كنحس براسي مخنوقه والله ما عارفه شنو ندير. صفاء صفاء انا معاك صفاء. الو صفاء صفاء. يونس مالك وليتي تبكي؟ مالك؟ البركة في راسك من جهة الحاج. يا اختي خديجة والله مني قصتيني ما نردها في وجهك، وانا اصلا كيعجبوني العيالات اللي كيفهموا في الحديد وفي السلعة. مرحبا في اي وقت، ها انت غتجي عندي المحل ونوريك السلعة ونتغداو ونهضروا في خاطرنا. والله يجعلها معرفة خير. يلا بسلامه هاد الساعة. oui خديجة خليني بعدا نشرب. نعم المساوي. امتى هادشي؟ لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ألو مختار. صبر بنيتي، الصبر، صبري عافية بنتي، صبري صبري. الله صفاء بنيتي، هادشي ديال الله سبحانه. صبري بنيتي، انا مزوقه فيك، صبري. هادشي قدر الله سبحانه، قدر الله سبحانه، ما عندنا ما نديرو بنيتي. حمدتك يا ربي وشكرتك، حمدتك يا ربي وشكرتك. ماما البارح عاد كنت معاه وكان كيضحك معايا ويلعب معايا ماما، ما كان عنده والو ماما، ما كان عنده والو. كي خليتي انت الصباح؟ انا خليته ناعس، ما كنبغيش نفيقو، كنعرفو عيان كنخليه. قلبي يا حسيدي يا ربي، كوني تسحب لي هادشي غيوقع، ما نوضش من حداه وما نوضش، هو ما نوضش من حداه، وكل مرة نطلو نشوفو يا الحبيبة ديالي. ما نقدرش نعيش بلا بيه، ما نقدرش نعيش بلا بيه يا ماما، ما نقدرش. انا حاسه بك بنيتي، حاسه بك، ورانا 38 عام ديال العشران. 38 عام عمرني ما درت شي حاجة بلا بيه. الحاجة هو عيني وهو يدي وكل شيء. يا سيدي يا ربي كي غندير، يا سيدي يا ربي، يا ربي تصبرني يا ربي، يا ربي تصبرني يا ربي. صفاء بنيتي، بنيتي سمعيني سمعيني سمعيني. دابا داكشي اللي عطا الله عطاه، الحمد لله. نجمعو راسنا ونديرو يدينا في يدين بعضياتنا ونعرفو اش كنديرو. راه ما غندوم لك غير انا وخوك، ونديرو يد في يد. شوفي بنيتي صفاء، انت راه ما شتي والو، وراه ما عارفه والو في هاد الزمان. سمعيني مزيان عارفه بنتي، سمعيني، راه ما عرفتي والو في هاد الزمان، ما قراكش الزمان بنيتي. شتي داك الناس كلهم اللي كتعرفيهم وكنتي تقولي هذا عمي وهذا عزيزي وهذا، راه ما يعقلوش عليك، راه كل صاحب حاجته وكل صاحب مصلحته. والله بنيتي ودوزي من قدامهم لا عارفك شي واحد ولا سلم عليك، والله ما يعرفوك. هاد الزمان كل صاحب حاجته. يا وصبري باش تصبريني، تانا معاك، تانا انا بنيتي تكويت وتشويت، تانا بنيتي انا تكويت وتشويت. ما قدرتش، كيفاش بغيتيني ندير؟ فين هو بابا؟ فين هو اللي كيحس بيا؟ فين هو اللي كيفهمني؟ عافا بنتي، عافا بنتي. صباح الخير اختي فريدة، كي صبحتي؟ لاباس؟ فطرتي؟ ياك وليتي تفطري بلا بيا؟ ماشي مشكلة لالا، بصحتك وراحتك. انا نحط الضوء نجي نوريك واحد الحاجة غادية تعجبك. اختي فريدة، باقا تعقلي فاش قلت لك غادي نولي نسجل لك كلامي كتقولي، عقلتي؟ ايوا يا لالا، انا راني مشيت شريت هاد السنيسله وديتها لواحد ال technicien متخصص في هادشي ديال les micros، ولصق لك هنا واحد الميكرو صغير كاع ما كيبان، شتيه؟ هاد ال micro مكونيكتي مع التليفون ديالي، اي كلمة قلتيها غادي تسجل عندي. ياك موافقة؟ موافقة نسجلك؟ عرفتي علاش اختي فريدة انا كندير هادشي؟ حيت هادشي غادي يعاوننا بزاف باش تصحي، باش نعرفك فاش كتفكري شنو باغا، حيت انا ماشي ديما كنكون معاك. صافي نعلق عليك، عجباتك؟ ورانا خديتها لاله على ذوقي. مشيت هذيك النهار فاش خرجت بكري من الخدمة، فاش قلت لك رانا عندي شي حاجة غادي نقضيها نخليك، مشيت اختاريتها على ذوقي بحال انا اللي غادي نلبسها. هنشوف جاتك فنه، الميكرو كاع ما كيبان. شوفي راه ساهله، ما غادي ديري حتى شي حاجة، غير وقت ما هضرتي غادي تسجل الكلام ديالك عندي في التليفون. الله يا ربي، الله على الحاج الذهبي. واه يا لاله اختي، واه يا لاله اختي، وانتي كي درتي يا لاله اختي، وانتي كي درتي مع هاد الخبارات يا لاله اختي. البركة في راسك، البركة في راسك، تشوينا فيه وضعنا فيه يا لاله اختي. رحتي مشى ليا زمان. كان عندك حيط مدرقك ورافع عليك اختي اختي اختي. خوات الدار، خوات الدار حليمة، خوات الدار، خوات الدار يا حليمة. انت كي بقيتي؟ الحمد لله، الله على الحاج مسكين باقي صغير وباقي عليه الحالات سيدي يا ربي. الله يصبرك اخويتي، الله يصبرك، تحزمي وترجلي وكوني مع وليداتك. واه حليمة خوات داري، واه حليمة كتافي خواو، واه حليمة جاي بقى يصبرني على الحاجة الحليمه. شوينا فيه كاع ضعنا فيها الحاج، نزينو راجل. واه يا الحاج مسكين وبلاصتو بقات كبيرة. يا الحاجة نديرو. وبصحتك وراحتك لاله فريدة الزوينة. دابا نمشيو نشربوا الدواء، بركة من الفشوش. صافي. السلام عليكم. سلام خويا نبيل. نسرين واخا تخلينا بوحدنا. مرحبا، شوية نشربوا الدواء. ماما الحاج الذهبي مات. عيطت لي صفاء وقالت لي بلي باها ماتت الصباح. مرناش حتى فهاد الحالة اللي كانت فيها الصباح، كتبكي ومخلوعة وما عارفة ما دير. ماما واش الموت كدير بحال هكا؟ كتخلي الواحد مخلوع وضيق بحال الدنيا صافي غتسالي. الصراحة حتى انا بقى فيا الحاج الذهبي، بقى فيا حيت ما تلاقيتوش. كنت ديما كنتخيل باللي كنمشي نخطب من عنده وكيفرح بيا وكيعجبو الحال كيضحك معايا. الساعة ما كتبش نخطبها من عنده نيشان. انا راه كنبغيها بزاف، كنبغيها ديال بصح ماما، ما كنتخيلش نعيش مع شي وحده من غيرها. واخا هو لصق الخبر ما غاديش يعجبو الحال. سوقو هذاك، انا حياتي غادي ندير فيها اللي بغيت، ما غاديش يبزز عليا مع من غادي نكمل حياتي. ماما انا في الدنيا نتوما بجوج اللي عندي، عمرني غادي نسمح فيكم. قلتي لي ولد خالتهم؟ ولد خالتهم. كتخدم معاهم؟ خدام معاهم في الدار. واش من خدمة كدير معاهم؟ كندير لي كنسوق معاهم. شحال ديال الوقت وانت معاهم؟ وشحال هادي دابا؟ ولكن ما طلعتيش عندنا في المقاطعة. خويا السيد واش ما غيجيش؟ غنطرقوه، دارو قريبه، نمشيو نجيبوه معنا دابا. واش تنتسناو هنايا؟ طلع خويا طلع. بهيجه يمكن. شنو هو؟ يمكن لا بهيجه انا جاي. حموده دغيا دغيا دغيا. اجي حموده. حموده. كي صبحتي؟ السلام. شكرا. الله يحفظك اخوان. كي صبحتي؟ صبحت طلع عليا القردة للسطح. فطرتي انتيا؟ شنو فطرت انا؟ صافي على audio ديال حمود. ياك حموده قلتي ما بقيتيش كتهضري معاه. شنو مالك السيمو؟ علاش كتبقى دير لي بحال هكا؟ انا راه والله ما كنهضر معاه، راه هو اللي كيبقى يصوني لي وصيفط لي الميساجات وكاع ما كنجاوبو. وشنو بغاك اليوم؟ صيفط لي audio قال لي الحاج مات وداو غيدفنوه. ايوا مات الله يرحمه، حنا مالنا؟ حنا مالنا؟ واش من نيتك السيمو ولا كتضحك عليا؟ انا راه تلاهاو عليا داك النهار غير فاش تشد الحاج، اما دابا راه الحاج مات وداو غيدفنوه وغيلوحوا عليه التراب، اول حاجة غيتفكروها هي انا، راه غتمشي تجد عيني. يا سيمو انا راه والله حتى مخلوعه والله. هادشي علاش ما نهربوش؟ فين غنهربوا؟ واش انت ياك الماجوج نهربوا؟ فين غنهربوا؟ علاش غنهربوا اصلا؟ شنو دايرين؟ انت راك ما داير والو، انا اللي فم المدفع. واش انا كنت خدامه عندهم ما بين ليلة ونهار بت ما صبحت. واش غنبقى ديما نشرح لك؟ انا كل مرة نشرح لك. واش خلصوك الشهر اللي فات؟ ايوا صافي ما فيها والو. انت يا ما تخلصتيش هزيتي حويجاتك ومشيتي بحالك، شنو فيها هادي؟ لا ما عرفت السيمو، دابا انت راك متيق هاد الكذبة، ولكن هما واش غيتيقوها ولا لا؟ راه انت اللي خاصك تيقي الكذبة باش يتيقوها الاخرين. عرفتي السيمو انا راه والله حتى خايفة، راه خايفة بزاف وخايفة حتى من حموده. واش دابا حموده حتى هو تيخافوا منه الناس؟ والصباح هذا انا مازال ما فاطرش، الله يسهل عليك. وصافي صافي السيمو صافي. قولي جيب لينا شي فطور ولا شي حاجة. عافاك جيب لي واحد فطور. قهوة على الريق والحاج ميت صباح هذا. وصافي السيمو عافاك، وانا كنعاود لك راك انت اللي عندي، لمن غنقول هذا الشيء؟ صافي حتى انا سمعتك وقلت لك اللي كاين. امي بقيتي امي انت ما خرجت بلاصة تبقاي في الدار. انت فين غادي؟ مشي نجلس شوية مع عمي دريس، بغيت شي واحد اللي نخوي ليه، قلبي مزير عليا بزاف، مبقيتش قادر نبقى ساد عليا الفم. واخا انت امي ما تخرجيش في الصالون؟ ما عنديش الكانه والله، غنبقى غير في الدار. ما خاصك والو امي انت. انا غادي نمشي، ما خصك شي حاجة عيطي لي. واخا. عمرك ما تخلي الفراق يغلبك. ايه ما سهلاش، صعيبة بزاف، خصوصا ملي كتمشي للكركيزه ديال الدار. الكتف علاش كتحطي راسك، والظهر اللي كيسندك الا ملتي، اللي كيمشي لكباك. كنت انا صافا با مات وانا عندي 13 عام، كنت يلاه كنكبر، كنت انا محتاجه شي واحد يقول لي شنو ديري شنو ديري، ولكن ما كتلقاي حتى واحد. كتكبري راسك براسك. حتى انتي خصك ديري بحال هكا وتوقفي على رجليك، كوني مرا، ما تخلي حتى شي حاجة تهزك. توحشت نجلس معاك بحال هكا. حتى انا، ولكن انتي عارفه كل واحد كيتدها في حياته. بارك في راسك بجيت الحاجة. البركة في راسك ودي الجنين. أمشي معاك بس عمي دريس. عرفت يا عمي دريس، كنشوف كلشي عايش بخير، كلشي مرتاح، إلا أنا عمي دريس اللي ديما مليوح للتوش. ما عنديش الحق انا ندخل نلعب، خاصني نبقى نتفرج. مني تزاديت عمي دريس وانا عايش محروم، محروم من كل شيء، كابر بلا والدي. حتى السيد مسكين اللي حن فيا كبرني تا هو مشى. انا عمي دريس بحال شي بياسه مليوحه في هاد لافيران. ما عرفتش عمي دريس علاش هادشي كامل كيوقع ليا. ما عرفتش عمي دريس. اش بغيت نقول لك اولدي؟ ها الشيطان الله يرضي عليك، ها الشيطان. وهاد الهضرة هادي راه ماشي ديالك، حيت هاد الهضرة هي اللي كاينه عمي دريس. ما تقولش هكاك، راه الحمد لله عندك الخير والبركة. لا هذاك الشيء اللي عندك قليل. شنو عندي؟ ايوا انت اللي خصك تعرف. الحمد لله عندك الحاج الله يرحمه، عندك امك يامنه، عندك حتى الناس اللي كيحبوك وكيعزوك، وحتى انت كتحبهم وكتعزهم. واش بغيتي مازال؟ كتقلب على اكثر من هذا الشيء؟ الله يهديك اولدي، الله يهديك. تحزم بالصبر الله يرضي عليك. عواطف، بركة في راسك، حسنة واحد. ومشى معك باس شوية. الحمد لله. انت شوية؟ أنا نولي بخير. بقى فيا مسكينة بابا، مشى متهم، لقى الوقت باش يدافع على راسو. ولكن راه ما داير والو. أنا عارفة ما داير والو. أهو الناس اللي كتخرج عليه الهضرة، بابا بزناس، فلوس الحرام، ما يستاهلش، والله ما يستاهل. صافي صفاء، اللي دار شي حاجة غيتعاقب عليها. هاي خلص. انا مالو ما يخلصش هذاك الكاش. علاش الكاش هو اللي دار هادشي؟ انت باش عرفتي هاد الكاش؟ داك النهار انا كنسمع من عند يونس، دابا انت كتقولها كيفاش؟ ما عرفتش انا، كنقول تا انا اللي سمعتو راه انا قلتو، انا كندوي en général زعما soit ال cash soit واحد اخر غيخلص. انا مع ماما. Ça va عواطف؟ الحمد لله. بقات بلاصتك، ما ناوياش ترجعي؟ ماشي الوقت هاد الهضرة. عواطف عافاك رجعي، محتاجك بزاف. عرفتي كنحس براسي هاد الايام مضغوط بزاف ديال الافكار كيدوروا ليا في راسي، كنحس براسي بحال غندير شي حاجة ولا غتوقع ليا شي مصيبة. عافاك. ما عنده اللي وقع لك. خالد انا حاسه بك، ولكن اللي عطا الله عطاه. محامية دفعت الدوسي. اش داني اش مشيت اش داني لاش مشيت انضرب العيون وباش بلاني اش داني والله. اجي اطلع معايا ولدي، اجي اطلع معايا، اجي اضحك معايا ونشاط، راني فرحان اليوم. بابا شنو خبركش باللي الحاج الذهبي مات هاد الصباح؟ الله اكبر، الحاج الذهبي مات ومات هاد الصباح. الله الله الله، عرفتي الموت في الصباح تيكون شوية صعيب، ولكن اوليدي واش ما فخباركش باللي الموت علينا حق، ومن نهار اللي كنتخلقوا كنموتوا، كنتخلقوا كنموتوا، كنتخلقوا كنموتوا، كنتخلقوا كنموتوا. هذا هو الحياة، ما يمكنش الواحد يبقى فيها ديما. كيقولوا سيادنا الاولين الناس اللي سبقونا، البكا مور الميت خسارة. ولكن بابا راه كنخدم معاك في la ferraille، زعما راه حشومه دير هادشي في النهار ديال الموت ديالو. شنو بغيتي ندير زعما؟ كي شنو غادي ندير كاع؟ غندب نوقف على الحياة، نموت حتى انا باش يبقى هو على خاطره. يا هذه الحياة ما عندنا من هادشي، غادي نطلبوا له الرحمة، يا ربي ترحمه، يا ربي تبعد عليه ضائقة القبور، يا ربي تخفف عليه ما نزل. رحمت عليه حتى انت، ولكن في النهاية اش غادي نديرو؟ اش داني اش مشيت؟ خاصك وليدي تعيش، عيش عيش عيش، هذا هو اللي مهم. وكل راك شتي كي وليتي دير بحال ستيلو، يلا اش داني اش مشيت، غير نضرب العيون وراه خلاني اش داني. بركة في راسك يونس. خليتكم على خير وليداتي. بابا ما مشيتيش للخدمة؟ مقدرتش نمشي نخليك بوحدك. الله يصبرك، الله يصبرك يا يونس. تخيل يا ربيع، حياتي كاملة وانا عايش بلا والدين. دوزت الوقت بزاف وانا تنقلب عليهم، وكانت القرحه ديالهم عايشه معايا يوميا. ملي تنفيق وهي معايا، حيت ما عمري شفتهم. وكنت كنسحب هذيك هي اكثر حاجة اللي كتقدر تضر. ولكن اليوم مني مات الحاج الذهبي عرفت راه كاينه شي حاجة كتضر اكثر، هي الناس اللي كيبغيوك بلا ما تكون ولدهم الاصلي. ربوك وكبروك، انت ماشي ولدهم الحقيقي. الحاج كان هو كل شيء بالنسبة لي. الله يرحمك الحاج، الله يرحمك ابا. انا عارفه بلي هادشي اللي كدوز منه صعيب وصعيب بزاف، ولكن كما كاين الجرح كاين الفرح. انا متاكدة بلي ربي غادي يعوضك فرحات اللي غادي ينسيوك في اي بكيه في اي جرحه حسيتي بها. عييت من هاد الهضرة، عييت منها وسمعتها بزاف. دابا انت مازال مقصح، عادي تقول بحال هادشي. لا ماشي حيت مقصح، ولكن ممكن ربي يكون جاب هاد الموت باش نيت نفيق من القلب، نعرف راسي شكون انا. الو عتيقة، ما مشى معاك باس. الحمد لله على كل حال، الله يرحمه ويوسع عليه. سلام، سلمي على بوتينة. مازال كتدوي مع عتيقة؟ ماشي وقت هاد الهضرة. كتبغيني الحاج؟ لا. ياك؟ الحبيب القديم، راني كان حماق عليك. شنو هادي؟ هادي ديالك. ديال انا؟ ديالك، دايرها في عنقك غتجي معاك. شوفي ما تعرفنيش عليا، راني كنتسناك. واخا انا جاية. مختار، ويلا نسربيو راسنا، راه السيد تدفن مع العصر، حنا غاديين بالليل بحال غاديين غنتعشاو. وراكي عارفه عندي الشغالات، عندي ما ندير. وسربي راسك. ربيعة غتمشيش معنا؟ قالت لك اسيدي نسبقوها حتى تلحق علينا. على مالها فين مشات؟ خارجه داخله، قالت لك حقا مهنة الصحافة هكا دايرة. الله يهديك مليكة، انت راك عارفاها مزيان. الا كتبان لك انت بهذا الشكل انا راه ما كتبانش ليا. الحاج ما عرفتيش باش مات؟ مالك مسكين دخلوا عليه القوم والامانة د امانته. بعد المصيبة اللي وقعت ليه مشى بغبينته. هو مات وما خصناش نهضروا فيه، الله يرحمه ويوسع عليه. مات ودا سرو معاه. الله سبحانه وتعالى هو اللي عارف الحقيقة. كان في مقام الوالد، كان هو والوالد الله يرحمه صحاب في السوق، كان ديما كيتيق فيه. محال الحاج الذهبي يدير شي حاجة بحال هكا، انا كنعرف. الله اعلم، كلشي تقدر تعرفيه حتى راس بنادم. مشيو مشيو يلا. الحاجة البركة في راسك. نمشي معك بس وليدي، نمشي معك بس. بركة في راسك. نمشي معك بس. اش جيت دير هنا؟ جيت ندير غير الواجب، هادي اقل حاجة نقدر نديرها. كيف بقيتي شوية؟ العزيز ولد العزيز، كي بقيتي يا الحبيب؟ ما تصورش الحالة اللي أنا فيها، شحال تألمت فاش سمعت الخبر. كاش شنو جاي كدير هنا الكاش؟ عارف ولدي الموت ماشي سهل، الموت صعيبة. علاش كنوصيك بالصبر؟ صبر ولدي صبر. واش انت قاتل السيد سبب ليه في الموت اللي صيفطاتو للقبر وجاي كتعزي؟ جاي تعزي ولا جاي تشفى؟ فين هي الحاجة؟ واش كتكفر؟ تفلى عليه ولا شنو؟ دوي. قتل الميت تدوز في كلاسو. انا بقات فيك هادي بالله، والله ما غندوزها لك الكاش. لا ولدي لا، بلاصتك ماشي هنايا، خاصك تدخل للداخل باش ترتاح. الله يرضي عليكم لما دخلوه للداخل، دخلوه خالد راه عيان شي شوية. كاش سير بحالك، سير بحالك الكاش ولا غادي نفضح كلشي. عقلتي على النهار اللي عاودت لك على السيد اللي خدام في la ferraille وكيحفر لبابا؟ مالو؟ هو سببنا في هادشي كامل. داك النهار سمعت من عند شنيا، هاد المرة خويا اكدها ليا. واش السيد كتعرفوه بصح ولا غير هضره دايرة؟ الا كنتو بصح كتعرفوا شكون هو خصكم ديكلاريو به. باش غادي نديكلاريو؟ حنا ما شادين عليه والو. ديك الساعة البوليس يدير خدمته. لا راه بصح صفاء، اول حاجة خاصكم ديروا هي انكم ديكلاريو. غتمشيو عند البوليس تقول لهم حنا شاكين وها الناس اش كيقولوا، وديك الساعة خليوهم منو ليه. en plus هاد السيد راه معروف. هو معروف وراه مشهور، مدورين عليه الهضرة، كيقول عليه المعلم الكاش وما عرفتش شنو هادشي ديك السمية. شنو كيقولوا ليه؟ الكاش. كاش على سميه يا ربي السلامة. ديك ماشي سميتو، هو سميتو سليمان. اولا انا ما عندي علاقة ب la drogue اللي لقاو عند بواك، وعلى حساب اللي سمعت هذاك ال sac كان عندك. تاني حاجة وهذه هي اللي مهمة، انا ما كنتهددش، ما كنتهددش. وثالثا الا كنتي بغيتي تولي سبيره وتدخل الحبس تولي راجل، شغلك هذاك كي غتخلي واحد المراة واحد البنت لا حنين لا كريم، حاجة تاجه مسكينه وبنتها صفاء بوحدهم وولدهم فين كاين في الحبس، شي نهار ما تعرف شي حد داز تعدى عليهم. مساكن ولدهم فين كاين في الحبس ما يقدر يدير والو. بركة في راسك، بركة في راسك ولدي العزيز، ولد العزيز، العزيز ولد العزيز. حاجة نبيل، اش كدير هنا؟ كاش سير بحالك. فين كتعرف هاد السيد؟ كنهضر معاك واش كتعرفو؟ هذا الوالد ديالي. شنو؟ هذا با. الحجة بركة في راسك. مشى معاك بس. كاش سير بحالك الكاش، سير. نبيل يلا. نبيل نبيل. خالد خليك مع الوليد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الجيد.